أب بن محمد سالم اليحيوي في مدح السيد أحمد سالم بن عبد الودود. مغاني الصبا يهدى بها المور والقطر أغار عليها بعد أحيائها الدهر فأعطت يبابا لا أنيس بحق فيها وما هي إلا البيد والبلد القفر وكان بها دوح صبابتيان عن تلوح على الأغصان أنوارها الزهر وكانت بها جمل وأترابها بها وما هي إلا البان والحق والبدر وليل ورمان ونغمة شادن وشوك سيال لاح من برقه أشر وقد كان منه الريق صهبا ريحها من الرند بل عن ريقه تضعف الخمر ولما رأيت الوصل يخلف وعده تيممت من في وجهه العز والنصر وديب لبيب يحيي رضا له سلالة أشراب يضل بها العصر مهاب لدى الهيجاء أحمد سالم وعبد الودود جد والده بر فما خصلة والجدي إلا ودونها لديه ومن من مجده يعلم الفخر وما ناطقا قس بمثل خطابه وحاتم لا يجدي نداه ولا عمرو وقد كنت عنه لا أزال مخبرا فشاهدت بالعينين ما جاء به الخبر وقد كنت عنه لا أزال مخبرا فشاهدت بالعينين ما جاء به الخبر وقال لسان الحال قولة قائل تضمنها مني البلاغة والفكر ثمانية لم تفترق قد جمعتها فلا افترقت ما ذب عن ناظر شفره فؤادك والتقوى وكفك والندى ولوك والمعنى وسيرك والنصر ويا حبذا تلك القاعدة إنها تحلت بأخلاق يذم لها الدر زففت إليكم بنت فكر عجالة وقد يبدو مع ما كان لا كثرة النزر فأولاكم رب العباد مناكم بسيدنا ذي الجاه شق له البدر هو السيد المختار صفوة هاشم عليه صلاة الله ما وضح الفجر.